السلام عليكم. النهارده طبعا كان عندنا حالة وفاة. حماتي مراتي توفت، فطبعا انا قاعد في البيت لوحدي. العيال راحوا المدرسة ومراتي لسه عند بيت ابوها عشان حالة الوفاة. فقمت الصبح لقيت الطير ميت من الجوع، فقلت اجيب له اي حاجة كده تصبره، عشان ايه؟ على بال ما اشوف له ايه العلف بتاعه فين. فقلت ارمي له شوية العيش، عشان يبدأ ياكل. شوف جعان ازاي الطير، جعان ازاي، بص ازاي، سبحان الله. عارف ان انا جايب له اكل، سبحان الله سبحان الله. وعنده مية بس عايز ياكل بس. بصوا بصوا بص، انا رميت له على الارض عشان خاطر هو في الطبق مش يعني كل حاجة خدت نايبها وايه وراحت على جنب. سبحان الله سبحان الله. ده يا جماعة مش هتلاقوا فيه ولا سنتوفة على الأرض دلوقتي، لأنهم جعانين جامد جدا جدا جدا. فأنا هعمل لهم، هشوف العلف بتاعهم فين، هعرفهم. ولسه الطير اللي على السطح تمام. وعايز أفطر طبعا، هروح أشوف البيت بتاعهم فين. هتعب النهاردة يعني، والله العظيم. البيت من غير واحدة ست بصراحة بيكون يعني متهالك بصراحة. المطبخ شكله، مطبخ كل حاجة، مفيش حاجة حلوة بصراحة. بصوا، بسم الله ما شاء الله، سبحان الله، والله العظيم حاجة يعني. شوف الذكر بيعمل لي ازاي، لسه جعان. حاضر يا معلم، حاضر يا معلم، ده انا هظبطك النهارده والله، هظبطك ما تقلقش. هظبطك هظبطك عشان تكبر وتظبطني، عشان اكلك. سبحان الله. بص لسه جعانين. شوف مكان العيش اللي انا رميته. لو عجبك الفيديو اعمل لي لايك واعمل اشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.